السلام عليكم les clients تاعنا، جمعة مباركة. اليوم اسمحوا لنا بزاف بزاف ما حلينا لكمش اليوم، الجمعة كانت في ال programme كنا راح نحلو لكم، mais البارح في الليل الخميس ما كفاناش الوقت في l'installation، ومع السلعة جديدة ما كفاناش الوقت، ولات الجمعة تفاصيل ولينا ما حلينا لكمش الجمعة. mais كل عطلة فيها خير. الغدوة ان شاء الله السبت، بسم الله ما شاء الله، ال combat اللي دارت ضجة راهي disponible من 6 سنين ل 14 سنة. شانيل، في الشانيل تجي هنايا ب les poches، فيها deux poches. هذه ال combat nouvelle collection. مرحبا بكم الغدوه ان شاء الله السبت، راح نبداو نبيعو من 8:30 حتى ل6. les couleurs تاعها tendance وحاجه exclusive، يعني المفقود راح تلقاوها عندنا. و même عندنا les modèles اللي ما لقاوش les tailles 6، ال 8، ال 10. les pantalons تاع 100 راني حاط لكم بيك زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمنة باكا. normalement نكفيكم الغدوة إن شاء الله السبت، نكفيكم كامل. même les tailles راهي disponible. les pulls بقانا ال vague الاخر، هذا هو تاع تريكو. الغدوة إن شاء الله راح نبداو نحلو لكم صباح. les intéressés ماذا به يجينا صباح باه يقضي شغلو. les pulls راهم disponibles اللي سقسيو عليه في الشانيل، les pantalons ثاني راهم disponibles. ومرحبا بكم عندنا الغدوة و soyez bienvenus ان شاء الله.